وصفتنا لليوم كبة بالصينية. أول شي بنقع نص كيلو برغل ناعم مع كباية مي، وإذا لقيتها نشفت منزيد شوية مي، وبعدين مندعكها كتير منيح لحتى تصير متل العجينة متل ما شايفين. ومنزيد بصلة صغيرة منفرمها مع كمون الكبة، ومنرجع مندعك. وهلأ منزيد نص كيلو لحمة وملعقة ملح صغيرة، ومندعكها كتير منيح لحتى تصير بهذا الشكل. وهلأ مندهن الصينية زيت نباتي وببلش افرد الكبة بهيدي الطريقة. وهلأ منحط الحشوة لحمة وبصل مع ملح و7 بهارات، ومنرجع منحط الطبقة التانية. وهون ببلش على الوجه علم بالسكينة، وما بغمق لتحت لحتى ما تفرط مع الكبة، وبحط على وجهها شوية زيت وبحطها بالفرن على درجة حرارة 180. بولع من فوق ومن تحت. وهيدي هي النتيجة النهائية لوصفة اليوم، وصفة كتير سهلة وكتير طيبة، وصيام مقبول وإفطار شهي.